جورج، لورا الصغيرة اليوم قد ايه بتنبسط بس تشوفها كبرت وصارت mature هيك؟ شو بتنصحها من خي لاخته مثلا؟ لك لورا اصغر مني ب 11 سنة. 11 سنة. يعني كنت انا يمكن عم بتخرج من المدرسة فايت على الجامعة، كان لورا بعدها بصفوف صغيرة. يعني لورا قد ما تكبر، حيلا خي او اخت صغير بالبيت قد ما يكبر. انتوا اكثر شيء متفقين انتوا ولورا؟ لا، انا اكثر شيء متفق انا واختي الكبيرة لارا. انا ولورا دبي وعصري. بحبها قد الدنيا، بس ما كثير بتزبط راسنا مش على راس بعض بكثير امور حياتيه. بس لورا بدها تضل صغيرة لو بعد 100 سنة، سبحان الله بدها تضل صغيرة البيت. انا بكل بالله انه تنتبه على صحتها اهم شيء. لورا ما بينخاف عليها، ذكية وقد حالها وقبضايه. بس انا بخاف عليها على صحتها، لانه فجأة هيك بتقرر انه تضعف كثير، فجأة بتقرر تاكل، بتنصح، فجأة بقول لهم انه بتدخني؟ عادي شو؟ بتدخن، وانا ما يعني بجرب انصحها انه بلاها، بس بتدخن. بس هود القصص بخاف عليها منهم، بس بقيت متى بقى قد حالها. حلو هيك، حلو. شو رايك نغني لها كبرت البنوت؟ ايه اكيد. حلو. بتلبق لها كثير للورا هلا، بتعرف ليه؟ ليه؟ لان لورا الله بدها تتجوز. بدها تتجوز بحزيران اللي جاي. اوه. بدها تتجوز شاب اسمه ريمو منصور، أنا بحبه كثير ومبسوطين إنه راح يصير واحد منا، وهي راح تصير واحدة من عائلتهم. بقى بتصور هلا هالغنية مناسبة جدا، مناسبة جدا للورا. لك إن شاء الله تتهنى. كبرت البنوت، كبرت ست الكل، صار بدها تتجوز تتركني وتفل. كبرت البنوت، كبرت ست الكل، صار بدها تتجوز تتركني وتفل. ربيت بدموع العينين، ربيت بالنقد وبالدين، بيجي واحد مدري منين بياخدها وبيفل. كبرت كبرت البنوت، كبرت ست الكل، صار بدها تتجوز تتركني وتفل. ربيت بدموع العينين، ربيت بالنقد وبالدين، بيجي واحد مدري منين بياخدها وبيفل. شو غنيت لها لتنام بليالي الشتوية، وعديتن عد الايام تصارت صبية. شو غنيت لها لتنام بليالي الشتوية، وعديتن عد الايام تصارت صبية. تقهقرت تعذبت سنين كرمال عيونها الحلوين، لما صارت بالعشرين عريس الغفلة طل تياخدها ويفل. كبرت كبرت البنوت، كبرت ست الكل، صار بدها تتجوز تتركني وتفل. ربيت بدموع العينين، ربيت بالنقد وبالدين، بيجي واحد مدري منين بياخدها وبيفل. ايوه.